حتى بعد مرور سنوات وغياب الأدلة والشهود يظهر من لا شيء جديد يقلب الأحداث والقضية التي اعتبرت في الأول انتحار وأغلق ملفها. لكن الغريب هو أن يقلب ببغاء وشهادة ببغاء موازين هذه القضية. فما حقيقة القصة الغامضة أو القضية الغامضة؟ وما سر شهادة الببغاء الذي فك لغز هذه القضية؟ ومن هو المجرم الحقيقي في هذه القضية؟ قبل الدخول في تفاصيل القضية أتمنى منكم أن تضغطوا على زر الاشتراك وقرع زر الجرس ليصلكم كل جديد. ابقوا معي حتى النهاية لكي تعرفوا تفاصيل القضية وسر الببغاء الذي كشف القضية. إنها واقعة غريبة وغامضة كان بطلها ببغاء الذي قاد الشرطة إلى كشف الحقيقة وفك لغز هذه الجريمة، جريمة قتل رجل أمريكي بإطلاق الرصاص عليه. والغريب في الأمر أن يوم الجريمة كان في المنزل إلا الرجل الأمريكي وزوجته والببغاء. ولقد ظل الببغاء يردد كلمات كثيرا دائما يرددها، فيما بعد تبين أنها هي الكلمات الأخيرة التي كان يرددها الضحية قبل موته، بل في الدقائق الأخيرة. وهو من قاد المحققين إلى التوصل إلى الحقيقة. فيما بعد تبين أن زوجة الضحية هي من قتله بعد شهادة الببغاء، وذلك بإطلاق 5 رصاصات عليه. ومن بعدها قامت الزوجة أيضا بإطلاق الرصاص عليها ومحاولة الانتحار، بل وكادت أن تنتحر وبنفس المسدس. لكن الشرطة بعد 2 تستطيع من فك لغز جريمة قتل الرجل الأمريكي. هذا يعني أنه رغم مرور السنين ورغم مرور السنوات لا بد وأن يظهر الحق ويزهق الباطل. وجاء ذلك بالاستعانة بشهادة الببغاء من طرف المحققين الذين في الأول لم يستطيعوا أن يجلبوا الببغاء، لكن عند شهادته وأنه ظل دائما يردد العبارة التي كان يقولها الضحية قبل موته، وهي لا تطلق النار لا تطلق النار. هذه هي العبارة التي ظل يرددها المجرم يرددها الضحية، والتي حفظها الببغاء ظهرا عن قلب وبدأ يرددها. وتاريخ الجريمة هو سنة 2015، يعني سنة 2017 تم كشف لغز الجريمة بسبب خلافات بين الزوجين، خلافات عائلية. الزوجة أطلقت 5 رصاصات على زوجها، والزوج مات في مكانه. أما الزوجة فأيضا حاولت الانتحار بنفس المسدس وأطلقت الرصاص عليها لكنها لم تمت. وفي بداية المحاكمة لم يستعن بالببغاء، لكن مع توالي الجلسات تأكد المحققون أنه لا بد من الاستعانة بشهادة الببغاء، لأن الببغاء يحفظ كلام صاحبه ظهرا عن قلب. زوجة القتيل بعد أن مات زوجها هي من اعتنت بالببغاء، لكنها لاحظت أن الببغاء دائما يردد عبارات قالها زوجها قبل موته، مع تقليد صوت زوجها وصوتها هي أيضا. فنقلته إلى المحققين وظل يردد عبارة لا تطلق النار، فاعتبرها المحققون أنها دليل قاطع ضد زوجة القتيل. وأثبت أن الزوجة هي من قام بالجريمة وهي من قتل زوجها بفضل شهادة الببغاء الذي كشف الجريمة. ولقد صرحت أيضا والدة الضحية على أن الببغاء طائر ذكي ويردد كل ما سمعه. أما الزوجة فلم يبقى لها شيء إلا أن تعترف، وذلك بعد شهادة الببغاء. اعترفت الزوجة بجريمة قتلها لزوجها، وصدمت كثيرا بعدما أن ظنت أنه لا أحد يمكن أن يكشف لغز جريمتها وقتلها لزوجها. فوجهت لها المحكمة تهمة قتل زوجها مع سابق الإصرار والترصد.
ولم يخطر ببالها أن الببغاء سيظل يردد عبارات زوجها التي نطقها قبل أن يموت. كما أشير لكم متابعي الكرام أن الببغاء الرمادي الإفريقي طائر ذكي يحفظ الكلام ويستطيع حفظ 1000 كلمة، ويستطيع أيضا أن يربط الكلمة بالحدث الذي رآه لتسجيل الكلمة ثم إعادتها. هكذا إخواني أخواتي انتهت القضية الغامضة التي اعتبرت انتحارا في الأول وأغلق ملفها، لكن عبارات الببغاء وشهادة الببغاء أدت إلى تغيير مجريات القضية، وأوصلت المحققين إلى هوية القاتل حتى بعد مرور 2 من الجريمة. وهذا يؤكد أنه مهما كان المجرم بارع فلا بد أن يترك دليل يوصل المحققين والشرطة إليه حتى لو تطلب ذلك سنوات كثيرة. حتى لنا الخوت كتكون كسالات القصة، كنتمنى تكون عجبتكم، كنتمنى اللي مابوني معنا يدير لايك الفيديو ويبارطاجيه مع صحابو ويخلي لنا كومونتير زوين، وكنتمنى الاراء ديالكم تخليوها لي في كومونتير على النوع ديال القصص. صراحه انا قصه عجبتني، قصه ممتعه بزاف، كنتمنى حتى نتوما تنال الاعجاب ديالكم. ونصيحه للجميع في الاخر ديال هذه القصه ان اي واحد يحاول يمتلك نفسه ويفكر بعقله ويفكر بدماغه قبل ما يرتكب شي جريمه قتل ولا شي حاجه اللي غادا تقدر تخرج عليه وتخرج ليه على حياته وتلقى راسو اما في السجن اما في شي مشكل اللي كبير. وشو مثلا هاد القصه هذه راه مر عليها 2 وعاد تم الاكتشاف ديالها بفضل الببغاء، حيت الببغاء كما قلت لكم راه طائر ذكي كيحفظ الكلمات. وكان الكثير من القضايا من غير هذه القضيه اللي مروا عليها 20 عام عاد تم الاكتشاف ديالها، حيت الروح عزيزه عند الله. ولو انت ما كتكونش قاصد دير هذيك الجريمه، بعض المرات كيف ما قلت لكم الخوت الانسان كيغلط وكيقدر يدير شي جريمه. اللهم بنادم يفكر ويحاول يبعد من الجرائم. المهم الخوت كنتمنى تخليو ليا كيف ما قلت لكم النوع ديال القصص اللي كيعجبوكم والنوع ديال اي حاجه اللي كتعجبكم خليوها ليا في كومونتير وانا غنحاول ندير بها، وكنتمنى الدعم ديالكم ونكون عند حسن ظنكم. كان معكم عمر الوهابي وقناه قصص عمر الوهابي. الى فيديو قادم ان شاء الله، كنتمنى تكونوا ديما بخير وعلى خير خوتي خواتاتي متابعينا الكرام.